السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنىكم تكونوا بالف خير. عواشركم مبروكه باش ما تمنيتو. عندك اختي جوج بيضات، تعالي نحضر معاك هاد الكيك ديال طبقات، كتجي غزاله كيف ما كتشوفوا معايا، والكيكه ديالها كتجي خفيفة. كاع اللي ما كتصدقش ليه الكيك ان شاء الله غتصدق ليه وغتجي رائعة كيف ما كتشوفوا معايا كيفاش كتجي. كنتمنىكم تكونوا بالف خير ونبداو على بركة الله. هنا كنحتاج فيها جوج تاع البيضات، راه كتجي زوينة. قبيصه تاع الملح، فانيا، راه خفيفة وسهلة. هنا كنحتاج فيها 7 المعالق تاع السنيده، 7 المعالق كبار تاع السنيده. ناخذ هاد المكونات نضربهم مزيان كيف ما غتشوفوا معايا. انا غنزرب المقطع باش ما نطولش عليكم الفيديو. كيف ما كتشوفوا نضربها مزيان حتى تذوب لينا ديك السنيده. عادة غنبدا نضيف بشوي بشوي وانا كنخلط. هنا غنضيف 7 المعالق ديال الزيت كيف ما غتشوفوا معايا. هاد الكيك غنحتاج فيها 7 من الحاجة، 7 المعالق كبار. ونعاود نخلط المكونات كيف ما غتشوفوا معايا مزيان. انا هنا راه كنزرب الفيديو. كيف ما كتشوفوا خاص يندمج لينا العناصر كاملين. ونضيف ملعقة ديال الخل، راه كتجي خفيفة، والخل راه حتى هو كيخففها، كيخليها تجيكم خفيفة وتصدق ليكم. هنا غنضيف 7 المعالق ديال الحليب، ديما 7 7. نعاود نخلط المكونات مزيان حتى يندمجوا. صافي. هنا غناخد 7 المعالق ديال الفورص. غنبدا نضيف فيه بشوي بشوي كيف ما غتشوفوا معايا، غير بشوي بشوي كنبدا نضيف وانا كنخلط. الدقيق نضيف فيه بشوي بشوي وانا كنخلط. هنا عندي غير خمارة وحده، هاد الكيكه غنحتاج فيها خمارة وحده. هنا ديك اللي كتكون في البيضة كتكون واحد نقيطه كحلة، حيدتها حتى هي. هنا عندي خمارة وحده غنضيفها وغنبدا نكمل في هذيك الدقيق اللي بقى ليا. خاصني بعدا نكمل 7 المعالق كبار ديال الدقيق. كيف ما كتشوفوا نبقى نضيف فيه بشوي بشوي حتى نكملهم. راه كتجي زوينة وخفيفة واقتصادية. بحال كتفرحي بها الوليدات، ولا جاي عندك شي واحد ديريها فرحي بيه، راه كتجي زوينة. صافي نخلط مزيان. دابا عاوتاني خلط ديك المكونات مزيان حتى نحس بالدقيق دخل ليا في الخليط. كيف ما كتشوفوا راه كتبقى خفيفة. هنا خدت واحد ال moule دهنته بشوية ديال الزيت كيف ما غتشوفوه، درت ليه ورق الطهي ودهنته بالزيت. دابا غنضيف فيه داك الخليط، وانا مني بديت صافي درت الدقيق، كملت الدقيق، خلطت الكيكه، دهنت ال moule وانا نشعل الفران. شعلت الفران عاد بديت كنضيف نخوي في ال moule، نخوي الكيك في ال moule. ملي شعلت الفران عاد بديت كنصيف الكيك. دابا هنا عندي الطبقة، نبدا ندير في الكريمة 3 المعالق ونص ديال السنيده، 3 المعالق كبار ونص تاع السنيده. هنا غنضيف 2 معالق ديال crème pâtissière ولا النشا اللي عندك غتضيفيه، وعندي flan تاع درهم. نخلط هذاك المكونات مزيان باش ما يتحببش لينا. وهنا غادي نضيف هذاك الحليب، السيطرو ديال الحليب اللي خدت منه 7 المعالق، هو اللي غنضيفو في هاد الكريمة كيف ما غتشوفوا معايا. صافي كندير غير شوية الحليب حتى كنفك هذاك المكونات كاملين، عاد كنكمل الحليب اللي بقى عندي. دابا وضعته فوق نار، غنخليه هكا وانا مع التحريك، ضروري تبقاو تحركوا فيه باش ما يتلصقش ليكم. نبقى نحرك فيه حتى يعقد. صافي دابا ملي خرجت الكيكه هي طابت لينا، كتجي خفيفة. خدت هنا نص كاس ديال الماء ونص كاس ديال السنيده، طبختهم مزيان حتى ولا عندي sirop. دابا غنسقي بها هذيك الكيكه كيف ما تشوفوا معايا. دابا غناخذ هذيك الكريمة اللي حضرت معاكم كيف ما تشوفوا، نخويها كاملة على الكيك وغنقادها باش تجيني مقاده. صافي وغنبدا نضرب فيها باش تهبط لينا كاملة الدقيق. دابا غناخذ الكريمة الاخرى حتى هي غنبدا نخدم فيها. درت 3 المعالق ونص ديال السنيده ولا 3 المعالق اللي بغيتو. هنا عندي flan ديال الشوكولاط كيف ما كتشوفوا معايا، غنضيف ليها حتى هي 2 معالق ديال ال crème pâtissière. عندكم نشا تضيفوه ماشي مشكل، اللي عندكم غتضيفوه. نخلط المكونات عاوتاني كيف ما كتشوفوا معايا مزيان باش يجيوني في التخلاط ساهلين. هنا عندي نص لتر ديال الحليب، غنبدا نضيف بشوي بشوي حتى تفك لينا كيف ما غتشوفوا. غنضيف شوية بينما نفك فيها ديك الخليط، عادة غنضيفو كامل. صافي ها هو ملي تفك لينا الخليط غنكمل هذاك نص لتر كامل نضيفو. صافي ونوضعو فوق البوطه عاوتاني ونخليه حتى يعقد لينا. وانا مع التحريك كنحرك ومرة مرة كنفك هذوك الكويرات اللي بقاو عندنا الفوق، ولكن غير مع التحريك راه يتحلوا، ولكن ضروري انا كنبقى نلعب بهم بحال هكاك باش كتجيني الخليط زوين كيف ما كتشوفوا معايا. ها هو بعد ما عقاد. دابا غناخذ ياغورت ديال الشوكولاط كيف ما كتشوفوا معايا، اولا الا ما بغيتوش ديروه ديروا قطع ديال الشوكولاط ولا خليوه غير هكاك راه كيجي زوين. كيف ما بغيتو ديروه ديروه كيف ما غتشوفوا. صافي نخلط مزيان وغنجبد هذيك الكيكه الحلوة ديالنا. ضروري بنتي كدير ليا البصمة. صافي غنفرغ هذاك الخليط كامل الكريمة. غنضيفها كيف ما كتشوفوا، وغنضرب، نهز ال moule ونضربو بشوية بحال هكا باش يخرج لينا هذاك الهواء اللي كاين. ودابا غناخذ معلقه، وهذوك الفقاعات اللي طلعوا لينا غنهبطهم باش تجيني مسرحه مقاده كيف ما تشوفوا. هاي من بعد ما بردات غنحل عليها ال moule كيف ما كتشوفوا، غندور بالموس صافي وغنحيدو. انتوما شوفوها كيفاش كتجي، كتجي زوينة. هنا هاد الورق الطهي كيف ما غتشوفوا معايا غنحيدو. هنا حتى بديت كنقطع فيه وانا نتفكر انني غنديرو في الطبسيل وما عنديش كيفاش غادي نهزها، قلت غادي نجرها بيه غادي يعاونني. عاد نبدا نقطع فيها، عاد نبدا نحيد فيه، راه ما كيبانش. هانتوما كيف ما كتشوفوا غندورها كاملة حتى نحيد هذاك ورق الطهي. صافي. ودابا اللي عندكم غتزوقوا به. انا هنا عندي ال vermicelle، شوية ديال ال vermicelle غادي ندورو كيف ما غتشوفوا، غندورها كاملة بال vermicelle. صافي كاملة في الجناب ديالها. صافي. وهنايا بقى عندي شوية ديال هاد الفانيد كيف ما كتشوفوا معايا، هاد الحبيبات حتى هما وضعتهم. اللي عندكم غتضيفوهم، ما عندكمش ديروا غير دانون خطوا بيه، ولا الشوكولاط ذوبوا شوية خطوا بيه، كراميل، اللي عندكم ديروه. هنا دابا كيف ما كتشوفوا معايا غنقطعها حداكم تشوفوها كيفاش غادي تجي، راه كتجي زوينة وخفيفة، صغير كبير كيحماق عليها.